Bonjour تهمين معكم مدام مها. Je suis à la page 13. أنا بالصفحة 13 من الكومبريهنسيون دو l'écrit من الاستيعاب الكتابي. متذكرين شو أخذناه في الدرس الماضي لأنه مرتبط بهذا الدرس. كنا أخذين les règles de la classe. مو تقولوا ما حفظناهم، بالعكس هدول لازم قبل كل شي تحفظون لأنه هنن اللي كتبوهم لي كوليجيان دو ويتيم مثلكم طلاب الصف الثامن، هن اللي كتبوهم وهن اللي مشوا عليهم وبدهم إياكم انتو كمان تمشوا عليهم. متذكرينهم لي ريغل دو لا كلاس؟ متذكرين انه هي كانت افيش اعلان ملصق علقوا بالمدرسة حتى نمشي عليه، وكله شو لازم نعمل؟ كله كونساي، نصائح لحتى أنا أكون مواطن مزبوط، طالب مزبوط. بنقولن على السريع: j'arrive à l'heure et je ne fais pas de bruit. بجي على الوقت وما بطلع ضجيج وأنا جاية. Je reste poli en classe. بكون مؤدب في الصف، c'est-à-dire je dis bonjour, merci, etc. وكمان بكون مؤدب في الصف، يعني بقول صباح الخير الصبح مو المساء، وبقول مساء الخير المساء مو الصبح، وبقول شكرا، وبقول عفوا، وبقول بس ما بقول إلى آخره. هاي إلى آخره ما بقولها. بقول باي باي، بقول نلتقي، بقول أبيانتو. كمان je range mes affaires، برتب أشيائي. je ne jette rien par terre، وما بزت شي على الأرض. je lève la main avant de parler، برفع ايدي قبل ما احكي. مو بحكي قبل ما ارفع ايدي، لانه اذا بدي احكي قبل ما ارفع ايدي ما في داعي ارفع ايدي. je ne mâche pas de chewing gum، ما بعلك علكة، ما بحط بتمي علكة. طبعا مو بس علكة ولا بونبون ولا شي تاني ولا شوكولا، مو يعني العلكة ما بصير غير شي بصير الأكل، لا. je ne mets jamais ma bouteille d'eau sur le banc، ما بحط أنينة المي على المقعد، لا. je respecte le matériel de classe، بحترم معدات الصف، مقعد، لوح، شبابيك، الابواب، الأرض، كله بحترمه، يعني بحافظ عليه. je ne parle pas à mes camarades sans demander la permission، ما بحكي مع رفقاتي قبل ما أطلب إذن الأستاذ، وإذا ما عطاني الإذن ما بحكي. il ne faut ni manger ni dormir en classe، وهي كارثة. لا بصير ناكل ولا بصير ننام في الصف، هي مو نصيحة، هذا أمر. je dois respecter le professeur، لازم كمان أحترم أستاذي. طبيعي نحن كلياتنا دول بنوفي دول كانوا بالباج 12، وفرجيتكم على فيديو حلو لتعليمات مدرسة وحلينا هاد. وهلأ بدنا بالعلامة هون لما شخطت كان خطي مو مزبوط، كله مخربط، بس انتوا تحطوا خط صح. هلأ انتقلنا لكفاية الاستيعاب الكتابي. associe les expressions de la colonne A à celle de la colonne B، اربط تعابير العبارات الموجودة هون بهون، اللي هون بهون. هون عندي 7 من 1 ل7، 1 2 3 4 5 6 7، وهون A B C D E F G. دا أوصلهم مع بعضهم، مو يعني كفاية الكلام، ممكن تكون مرادف، ممكن يكون مرتبطين ببعضهم، ممكن يكون تعريف. المهم شغلة بتتعلق في هالجملة. خلينا نقراهم كلهم ونشوف كيف نربطهم بسهولة. être ponctuel يعني أكون دقيق. دقيق مو يعني طحين، أكون دقيق في مواعيدي. هون merci mon professeur، شكرا يا أستاذي. sur le sol، sol يعني الأرض، على الأرض. demander la permission، طلب الإذن. mastiquer un chewing gum يعني علك العلكة المسكة. mastiquer يعني من مسكة، نحن بنقول مسكة ونقول علكة. mastiquer يعني من مسكة، عم ناكل علكة أو مسكة. je ne casse pas les tables، ما بكسر الطاولات. ما أحلاني وأنا مكسر الطاولات والمقاعد يعني. je vais au lit، بروح على التخت بس بالبيت. هلا نشوف هدول، بدنا نشوف كل وحدة من هدول مربوطة بوحدة من هدول.
Je respecte le matériel. بحترم المعدات المدرسية. mâcher un chewing-gum. بلشتوا تحزرون. مضاغ العلكة. être à l'heure. يكون الإنسان على الوقت. je vais dormir. أنا رايح. تصبح على خير. par terre على الأرض. être poli. مؤدب. je lève la main. أرفع إيدي. تمام. هلا أنتوا أكيد عرفتون. ولازم نحفظهم بصم. ليش؟ لأنه بيجيني مرادف، لازم أنا أعرف معناهم، لازم أعرف كل وحدة بشو مرتبطة. نحن رح نوصل بيناتهم ونشوف كل وحدة أني هي المناسبة إلها بين كولون A والكولون B. être ponctuel. قلنا إنه الإنسان يكون دقيق. أني وحدة يكون دقيق هي être à l'heure. فأنا لازم أحفظ إنه ponctuel يعني à l'heure. ponctuel يعني à l'heure. إذن هي C. احفظوا ponctuel à l'heure جنب بعضهم ورا بعضهم. ponctuel à l'heure. خلاص ما بقى ننساها. merci mon professeur. إذا واحد قال merci de rien و s'il vous plaît و s'il te plaît شو بيكون poli مهذب. F. 2 هي F. لما بقول شكرا أستاذي أنا بكون مؤدب. sur le sol على الأرض. وين عدت معنا كلمة تانية؟ هي الأو. par terre. sur le sol. terre. sol. تمام؟ ponctuel à l'heure. merci mon professeur يعني أنا poli. sol. terre. شايفي ما هونن؟ demander la permission. شو قلنا إذا واحد بده يحكي بالصف شو لازم يطلب الإذن؟ وإذا بده يطلب الإذن كيف بيطلب الإذن؟ برفع إيده يعني je lève la main. 3 هي جي. لا 4 هي جي. برفع إذا بدي أطلب الإذن برفع إيدي. ماستيكي شوينغوم زعلكنا لك موجودة الكلمة نفسها. ماستيكي يعني ماشي. ماستيكي ماشي. احفظوا لي اياهم هدول مع بعض. ماشي ماستيكي هذا مرادف. سول يعني تير. بونكتويل يعني ألور. بصم بدي أسمعهم درس الجاي. je ne casse pas les tables. ما بكسر الطاولات المقاعد. أنا إذا ما كسرتن شو بكون عم بعمل؟ بكون عم بحترم المعدات المدرسية. je ne casse pas les matériels. je respecte le matériel. je ne casse pas les tables. ما كسرت الطاولات إذن أنا عم بحترم المعدات. التابل الطاولات لي بون المقعد الباب السبورة دول كلهم مرتبطين ببعض معدات مدرسية. je vais au lit مبينة رايحة التخت يعني أنا رايح أنام. حتى je vais être. تمام. هلا أكيد هيك حفظناهم كويس. ننتقل للإكزرسيس دي. selon le texte حسب النص اللي قريناه بالباج 12 كوش يعني ضع إشارة على les comportements. comportement يعني سلوك. comportement سلوك. à ne pas faire. انتبهولي على ne pas faire يعني شيء ما لازم أعمله. يعني بدي أحط إشارة على اللي ما لازم أعمله مو على اللي لازم أعمله. لأنه إذا خربطتوا بي ما شفتوا ne pas à faire يعني لازم أعمله. à ne pas faire ما لازم أعمله. إذا ما شفتوا ne pas كمان الأستاذ ما راح يشوف العلامة ويحط لكم إياها. إذا أنا بدي أقول الشيء اللي ما لازم à ne pas faire ما لازم أعمله. faire du bruit أعمل ضجيج لازم أعمل ما لازم أعمله à ne pas faire. إصدار ضجيج à ne pas faire. mettre mes affaires à leur place أحط أغراضي في أماكنه. هاد لازم أعمله صح بس مو إنه ما لازم أعمله. لازم أعمله فأنا ما بأشر بدي اللي ما لازم أعمله.
mettre la bouteille d'eau sur la table. أحط قنينة المي على الطاولة. لازم أعمله؟ لا، ما لازم أعمله. à ne pas faire. بحط إشارة. jeter des objets par terre. أرمي الأغراض على الأرض. هذا لازم أعمله؟ لا، ما لازم أعمله. بحط إشارة عليه. respecter le prof. أحترم الأستاذ. لازم ولا ما لازم؟ يلا قولوا. أكيد ما بدي أحطها هون، أكيد ما بدي أحطها لأنه هذا لازم أعمله. manger et dormir en classe. في حدا بياكل وبنام بالصف؟ à ne pas faire. ما لازم أعمله. parler à son camarade pendant le cours. أحكي مع رفقاتي بالصف؟ ما لازم أعمله. إذن أنا عندي 7 phrases، 7 جمل. 5 à ne pas faire و 2 à faire. الاثنين لازم أعملهم، والخمسة à ne pas faire ما لازم أعملهم. هون في عندي تصريف فعل mettre. mettre يعني وضع mettre وضع في au présent في زمن المضارع. في زمن المضارع je mets، tu mets، il، elle، on met. il هو هي، وهي لا تعيين بشكل عام أو نحن، بس تتصرف كأنه هو. mais nous mettons، vous mettez، il، elle met. دايما الغائب مثل بعضهم. بدي أشيل النهايات. اس هون ما في شيء. ONS، Z، NT. اسمعوا. مي ميتون، مت بدي عم دارة بس بدون النهايات. مي مت. combien de base عندي؟ سمعت تغييرين. تغير مرتين، مرة تي وحدة ومرة تنتين تي. مرة تي وحدة ومرة تنتين تي. هيك أنا بحفظ تصريفه، لأنه النهايات هن اس ثالث ما في شيء، ONS زد انتهي نهايات البريزان لفعل شاذ، لأنه ماتر هو فعل شاذ. إذا سماعيا مي ميتون ميتي ميت. مي ميتون ميتي ميت. كل شيء إذا لحناه بندرس أوام. بقى عندي بالباج 13 هالإكزرسيس ajoute أضف 3 règles 3 قواعد que tu respectes en classe أنت بتحترمها في الصف. من عندك ضيف 3 dans la classe في الصف je شغلة بعملها، dans la classe في الصف شغلة ما بعملها، dans la classe يا بعملها يا ما بعملها. بس ما بدنا نستعير من الدرس، لا، أنا فرجيتكم فيديو بنحسن ناخد منه، أنا كتبت هون. شوفوا شو كتبت، تتنقلوا مني معلش. dans la classe j'écoute mon professeur. أنا بسمع أستاذي، بصغي له j'écoute mon professeur. dans la classe je ne bavarde pas. ما بقر. إذا في ne قبل الفعل وبا بعد فعل يعني الفعل نفي. في الصف أنا ما بقر. dans la classe je respecte mes camarades. بالصف أنا بحترم رفاقي، بحترم زملائي أصدقائي. إذا dans la classe j'écoute mon professeur. dans la classe je ne bavarde pas. dans la classe je respecte mes camarades. وأنا هيك خلصت باج 13، ورح نبدأ درس الجاي بالجرامير بدرس القواعد. ادرسوا هدول وبقى بما نلتقي وبقلكم كانت معكم مدام مها. au revoir et à la prochaine fois. باي.